السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، اليوم خرجنا خلاص على الروتين اللي كنت ندير فيه، يعني الطبخ ولا اشغال يدوية ولا. اليوم راح نخدم لكم قندوره قسنطينيه قطعه. القندوره هذه اني نعتها لكم من قبل، شريت لها قطعه وكل، mais ما كانش عندي الوقت باه يعني نبدا نخدم فيها. اليوم بربي ان شاء الله نعت لكم كيما نقولوا حنايا واش هو الحاجة الاولى خلاص تبداو بها في القندوره، يعني بعد ما تفصلوها ويعني وتخيطيها، تلقيها من النواحي كامل، يبقاو لك غير les côtés ما ديروهمش، يعني ما تخيطوهمش كيما راكم تشوفوا. دوكا واش نديرو؟ دوكا انا الرقبة هنايا يعني مفصلة ومخيطه كل شيء. واش قبل ما نبداو نحنا نلصقوا في القطعة هذه، واش الحاجة الاولى اللي لازم ديريها؟ انك ديري لها هذه الفازلين. الفازلين هذه الخشينه خلاص، تكون ديري الرقيقة خلاص ما تصلحلكش القندوره وتجيك طايحة، تما تولي السلعة ثقيلة، خاطرش الحجر ويجي ثقيل كيعود حر، الحر يعني يكون سجاج. قلت لكم كون ديروا الفازلين هذه الفازلين خاص نعتها لكم زيمه. هذه هي الفازلين اللي رانا نحكيو عليها. شوفوا لازم تكون هكا خشينه بزاف، يعني كي تروحي تشري قولوا عطيني الفازلين خشينه، يخدموا بها les vestes، يخدموا يوقفوا بها الحوايج الكبار. بعد ما تشري هذيك الفازلين واش ديري؟ كيما انا هنايا حكمتها قصيتها من طرف هكا على قدة الرقبة. دوك حنا نحن نخدموا هذه الرقبة على قدة الرقبة هذه، حكمت سجفتها كامل كيما راكم تشوفوا سجفتها هكا، سجفتها يعني برا وخيط برك، يعني ماشي. من بعد كي نخلص الخدمة خلاص اني نعاود نقص البلايص اللي باينين تما اللي ما نحتاجوهمش واللي لاصق اللي فيهم اللصقه. انا خاطرش من بعد القطعة انا نحكمها برك، نحكم لها البلاصة باللصقه ومن بعد نخيطها. اي دوكا كي ندير اللصقه يتهبط حتى الفازلين هذه، البلايص هذوك راني ما نقطعهمش، نقطع غير هادو اللي زايدين. قلت لكم الحاجة الاولى هي تحكمي تسشفي الرقبة ولا الاخرين المراش تاعك، المهم البلاصة اللي راح تحطي فيها القطعة تسجفيها. انا قلت لكم درت لهم هكا طريفات رقاق على قدة الرقبة هكا، كيما نقولوا حنايا داير ساير على الرقبة كامل هكا، درتهم برا وخيط ووليت. شوفوا البنات، دوكا نعطيكم ثاني حاجة، كي تعود عندك هكا القطعة، شوفوا يعني ننصحكم خاطرش قداه يعني كاين الاخوات حكموا قصوا القطعة كاملة، كي جاو يردوها لمراش لبلايصهم كل ما عرفوش، ولاو يستنجدوا ويحوسوا شكون اللي نعتلهم كيفاه. شوفي القطعة jamais ولا تقطعيها، غير كي تبدي تخدمي بها ولازم تشفاي ولا تصوري البلاصة. مثلا هذا مرش، هذا هكا مرش، احكمي صوريه ومن بعد قطعي بالطريف. نقولوا حنايا قطعي هذا التقرنيج، ما تقرنيش، نقولوا حنا قطعية هكا مثلا par exemple هنايا تقرنيش، من بعد قطعي هذه النواره، هذه النجمة قطعيها وحده وحطيها، زيدي قطعي النجمة هذه اللي فوقها الورده هذه زيدي وحطيها، زيدي قطعي هذا الشكل وحطيه فوقها. لازم تشفي على البلاصة، sinon القطعة كاملة حتفسدك وحطيشيها، ما تقدريش ما تلقيلهاش بلاصة، ما تعرفيش كيف ترديها، غير كان رحتي زدتي شريتي طرف واحد اخر ولصقتيه. كيما قلت لكم البنات، دوك انا القطعة تاعي ودرتها des pièces هكا، des pièces كيما هكا. انا ما قطعتش من داخل خلاص على خاطرش انا بيضة، وهذا التيلو اللي لاصقه فوق القطعة هذه الحجر و transparent ما يبانش بزاف، على هذه تلقاو هذه الوحدة النواره حاكمه روحها. قلت لكم تحكمي ديري لهم البلايص الساعة، ماشي ديري بطريقة عشوائية، يعني تحاولي انك ديري كل حاجة تحطيها في بلاصتها. كي كيما نقولوا حنايا تعجبك الحاجة وديري باه décider تلصقي. لو كون. تنحي اللصقه تبقى لاصقه تبينه في القندوره تاعك. والحاجة اللي قبل ما نقول ما قلتها لكمش، الرقبة لازم تحدي لها la forme تاعها ب les strass. مثال يعني نعطيك مثال برك، راني درت لكم انا هنايا. يعني كاينين مبتدئات ما يعرفوش خلاص يمشيو، ما يعرفوش خلاص كيما نقولوا حنا، يحبوا يخدموا وحدهم، عندهم هواية بصح يخافوا. علاه يخافوا؟ على خاطر شحال السلعة غالية ولا القطعة غالية. انا هاني كيف نخدم، ها قلت لكم انا نحط اللصقه، ومن بعد اللصقه هذه نحط فوقها les strass ولا نحط القطعة ولا نحط الحجر ولا. انا هنا ندير زوج توار تاع les strass. انا هذه درت زوج توار تاع اللصقه هكا قدام بعضهم، حاجة سهلة خلاص. يعني من الاحسن انك تخدمي وحدك هكا. اللصقه دائما تقفليها كي تخلصي، sinon تسيح لك فوق القندوره وما تفيقلهاش، اي وحده تخرج. وتحكمي تجيبي هذا les strass، اي شوية ماهيش على يدي بصح دوك بربي شغل نصلحوها. شوفوا البنات، ها تحكمي ديري الشكل اللي شوفي. الا كان عاد تقرنيجه تاع الرقبة ماهيش مفينيه ولا مش محلولة مليح، انتي عاد ليها ب les strass. ها هكا قلت لكم اني نحكم الطريق ولا نحكم البلاصة ب les strass، نحكم البلاصة باللصقه، ومن بعد نعاود عليها الساعة بالخيط. شوفوا البنات لازم هكا، ولازم الشوك ديروهم تقرن جهة هكا هكا، ومن بعد زيدي ديري هكا، ديري الدخلة تاعك وتخرجي. هنا ما كفاتنيش زوج توار، لازم ندير تور واحد اخر تاع يا اخي نعت لكم الماركة تاع اللصقه. يعني قلت لكم البنات والله هنا شريت كلشي بالصوارد، ما اشهار ما حتى حاجة. هذه 9000، هذه احسن لصقه يعني خدمت بها، يعني ما طيش الصح. يعني خدمة بربي ان شاء الله تكون نظيفة متقونه، كانش فرق بينها وبين تاع 4 ملايين و 5 ملايين. القندوره كي تخدميها بيدك كي تشارجيها. ها هاني درت لكم هذيك التقرنيجه هاكا رايحة. بالنسبة للقطعه دركا قلت لكم لازم تحدي ساع البلايص اللي راح تحطي فيهم القطعة تاعك. كيما انا هذه، ها normalement هذه بلاصتها. واش رايحة ندير؟ راني درت لها هذه الحجرة. واش راح ندير؟ تحكميها قلت لكم دير لهم الساع اللصقه كامل داير ساير هكا هك، ها نحكم البلاصة هكا ونزيدها. البنات حطوا في نقول حنا في المحيط الخارجي تاع القطعة. ها حطي في المحيط الخارجي. هو اللي يحكم لك وما تجيش طايره. ومن بعد كي تعاودي تعقبي الاخرى، تعقبي الخيط هاكي تخدميه من داخل. احسن حاجة هكا يعني انا نشتي هادو الاشغال اليدوية. من بكري كانت عندي هواية، كنا نخدموا القناطر، خدمنا بالعدس بالسمسم، خدمنا بالحجر، خدمنا بالاستخاص، خدمنا الغبرة، خدمنا حطيها تكي عليها مرة ولا زوج وبعد عليها، ما تزيدش خاص تدور عليها وحدها تحكم هكا. قلت البنات قطعوا كي تقطعوا الوبر القطعة تاعكم، حاولوا انكم تقطعوش هذوك ال détails تاعها، هادو ال détails تاعها ما تقطعوهمش، هادو هما اللي يفسدوا ال motif. خلي ال motif هك مجمول. ولا كاين عادة القندوره le fond تاعها مثلا bleu nuit ولا vert، مع تقصي بعدا لصقي، قصي ولصقي، قصي ولصقي، باه ما تروحلكش الرشمه. كان فات وراحت لك الرشمه يعني تجيك صامته، ما تشفيش عليها، صعيبة بزاف، فيها تراكيب يعني صعاب، ما تجي تلقيهم لا بالسيف. شوفوا البنات، شوفوا البنات شتا هادو الفراغات هادو يعني ما نخليهمش. دوك هادو نخرج ندير لهم les strass، les strass، ونزيد ندير لهم الحجر، ولا كش نحط هكا نخدم وردات ولا ونحطهم وما يبقاوش هكا فارغين. انا pour le moment عندي غير القطعة، كي نحطها كامل نبلاصيها نولي نشوف البلايص. مثلا هنا بلاصة صغيرة نحكي نخرج نشوف الحجر، نشوف les cornets، نشوف الحاجة اللي تقدر تكون في هاد les بلايص. ماشي غير هنايا في الرقبة، نقولوا حنايا في المرش اللي من اللورا ولا في اللوايات ولا ça dépend. دوك انا البنات نخدم شوية ونعتلكم à peu près يعني وين وصلت.